السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنقوم بكيفية فحص مؤقت الغسالة العادية. يوجد 6 أسلاك: سلك أصفر وسلك أسود. سلكان الأصفر والأسود يذهبان لمؤقت الثقيل والخفيف، وسلكان للمحرك يذهبان للمحرك لتدويره من اليمين إلى اليسار، وسلكان للتيار الكهربائي. وقبل بداية فحصه يجب أن يكون عندنا جهاز الأوفومتر ووضعه على صوت الجرس. والآن سنقوم بتشغيل المؤقت ووضع خيط جهاز الأوفومتر على السلك الأصفر الذي يكون مشترك مع هذه 3 أسلاك: الأسود والأحمران. سنضع الخيط الأول على السلك الأول أحمر وننتظر بعد ثواني وسنسمع صوت وقراءة، إنه يعطينا صوت جرس وقراءة. والسلك الثاني يعطينا صوت جرس وقراءة، والسلك الثالث أسود سننتظر بعد ثواني ونسمع صوت جرس أو قراءة. إنه يعطينا الصوت جرس وقراءة، هذا يعني أن المؤقت صالح. وعندما نقوم بفحصه ولم نسمع أي صوت جرس فإن هذا يعني أن المؤقت غير صالح عن العمل. والآن سأوريكم كيفية تركيب أسلاك المؤقت. كما قلنا يوجد 6 أسلاك: سلكان للثقيل والعادي، وسلكان للمحرك، وسلكان للتيار الكهربائي. السلك الأصفر والأسود الذي يكون للثقيل يذهبان للمؤقت الثقيل والعادي، وسلكان يذهبان للمحرك والمكثفة لتدوير محرك من اليمين إلى اليسار، وسلكان للتيار الكهربائي. يوجد 2 من أسلاك التيار الكهربائي. السلك البني عند وصول التيار الكهربائي يوجد قطعتان من النحاس يكونان متلامسان مع بعضهم البعض، فترون أنهم متلامسان مع بعضهم البعض. وعند خروج التيار الكهربائي من هذا السلك الأبيض يوصل التيار إلى مؤقت ثقيل والعادي. وعند وصول التيار الكهربائي يعطي التيار الكهربائي للسلك الأصفر والأسود، ويقومان بتدوير المحرك من اليمين، يقومان بتدوير المحرك ثقيل أو عادي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.